لم أنت حزين؟ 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 لا شيء يا أمي. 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 حسناً، اغسل يديك. حسناً، اغسل يديك. حسناً، اغسل يديك. حسناً، اغسل يديك. يديك. حسناً، اغسل يديك وتهيأ لتناول الطعام. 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 دقائق وسيكون الغداء جاهزاً. دقائق وسيكون الغداء جاهزاً. دقائق وسيكون الغداء جاهزا. دقائق وسيكون الغداء جاهزا. دقائق وسيكون الغداء جاهزاً. لا رغبة لي بالطعام يا أمي. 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 ستحترق الطبخة. ستحترق الطبخة. ستحترق الطبخة. ستحترق الطبخة. ستحترق الطبخة. ماذا هناك يا ولدي؟ ماذا هناك يا ولدي؟ ماذا هناك يا ولدي؟ ماذا هناك؟ ماذا هناك يا ولدي؟ ماذا هناك يا ولدي؟ أهلا بك يا حمزة. أهلا أهلا. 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 أهلا بك يا جدي. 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 هم. ما الذي يزعج حفيدي؟ ما الذي يزعج حفيدي؟ ما الذي يزعج حفيدي؟ ما الذي يزعج حفيدي؟ حفيد. هم. ما الذي يزعج حفيدي؟ أرى الغضب والانزعاج باد على وجهك. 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 لم أنت حزين؟ لا شيء يا أمي. حسناً، اغسل يديك وتهيأ لتناول الطعام. دقائق وسيكون الغداء جاهزاً. لا رغبة لي بالطعام يا أمي. ستحترق الطبخة. ماذا هناك يا ولدي؟ صدق الله العظيم. أهلا بك يا حمزة. أهلا أهلا. أهلا بك يا جدي. ما الذي يزعج حفيدي؟ أرى الغضب والانزعاج باد على وجهك.